في السطر السادس، فهو إذا النظم يعتبر فيه حال المنظوم بعضه من بعض. كده مظبوط، كده مظبوط. ايوه يا شريف انت والتحبير وما أشبه ذلك مما يوجب اعتبار الأجزاء بعضها مع بعض حتى يكون لوضع كل حيث وضع علة تقتضي كونه هناك، وحتى لو وضع في مكان غيره لم يصلح. والفائدة في معرفة هذا الفرق أنك إذا عرفته عرفت أن ليس الغرض بنظم الكلم أن توالت ألفاظها في النطق، بل أن تناسقت دلالتها وتلاقت معانيها على الوجه الذي اقتضاه العقل. وكيف يتصور أن يقصد به إلى توالي الألفاظ في النطق بعد أن ثبت أنه نظم يعتبر فيه حال المنظوم بعضه مع بعض، وأنه نظير الصياغة والتحذير والتفويف والنقش وكل ما يقصد به التصوير، وبعد أن كنا لا نشك في أن لا حال للفظتنا مع صاحبتها تعتبر إذا أنت عزلت دلالتهما جانبا، وأي مساغ للشك في أن الألفاظ لا تستحق من حيث هي ألفاظ أن تنظم على وجه دون وجه. ولو فرضنا أن تنخلع من هذه الألفاظ التي هي لغات دلالتها، هو طبعا تشبيه النظم بالصياغة والنقش والتحبير والتفويف معناها أن الصائغ حين يصوغ شيئا أو أن النساج حين ينسج شيئا يبقى يتعامل مع كل جزئية وعينه على الجزئية الأخرى لكي يحدث التلاؤم بين مفردات النسيج أو أجزائه. فكذلك صياغة الكلام، يعني لابد أن يراعي التوائم أو التلاؤم بين معاني الكلمات التي يضمها تعبير بذلك. نعم. حتى غير شريف وهنا أستاذنا وكل ما يقصد به التصوير. قصد به تصوير المعنى. لا هو التصوير يتحقق في النسج ويتحقق في التفويف وكله، يعني يرسم صورة، يرسم صورة. وهو هنا هيبتدي برضه يكثر من هذا المثال، حتة الصورة. نقصد هنا يقصد بالصورة صورة المعنى نفسه. صورة المعنى، نعم. حد يكمل؟ اتفضل. ولو فرضنا أن تنخلع من هذه الألفاظ التي هي لغات دلالتها لما كان شيء منها أحق بالتقديم من شيء، ولا تصور أن يجب فيها ترتيب ونظم. ولو حفظت صبيا شطر كتاب العين أو الجبهرة، يريد أن يؤكد فكرة أن النظم هو نظم بين معاني الكلمة وليس نظم ألفاظ، يعني بنية صوتية زائد بنية صوتية، لا، معنى له علاقة بنا. ولو حفظت صبيا شطر كتاب العين أو الجمهرة من غير أن تفسر له شيئا منه، وأخذته بأن يضبط صور الألفاظ وهيئاتها ويؤديها كما يؤدي أصناف أصوات الطيور، لا رأيته ولا يخطر له ببال أن من شأنه أن يؤخر لفظا ويقدم آخر، بل كان حاله حال من يرمي الحصى ويعد الجوز، اللهم إلا أن تسومه أنت أن يأتي بها على حروف المعجم ليحفظ نسق الكتاب. ودليل آخر طبعا وهو يعني ملاحظين التكرار، هي فكرة واحدة يعني لكنه يلح على تثبيتها. نعم. ودليل آخر وهو أنه لو كان القصد بالنظم إلى اللفظ نفسه دون أن يكون الغرض ترتيب المعاني في النفس ثم النطق بالألفاظ على حذوها، لكان ينبغي ألا يختلف حال اثنين في العلم بحسن النظم أو غير الحسن فيه، لأنهما يحسان بتوالي الألفاظ في النطق إحساسا واحدا، ولا يعرف أحدهما في ذلك شيئا يجهله الآخر. وأوضح من هذا كله وهو أن هذا النظم الذي يتواصفه البلغاء وتتفاضل مراتب البلاغة من أجله صنعة يستعان عليها بالفكرة لا محالة، وإذا كانت مما يستعان عليها بالفكرة
ويستخرج بالروية، فينبغي أن ينظر في الفكر. طبعا يستعان عليها بالفكرة لأنها تتعلق بالمعنى، فالذي يقدم معنى على معنى هو الفكر وليس مجرد البنية الصحية. نعم. فينبغي أن ينظر في الفكر بماذا تلبس، أبالمعاني أم بالألفاظ؟ فأي شيء وجدته الذي تلبس به فكرك من بين المعاني والألفاظ فهو الذي تحدث فيه صنعتك وتقع فيه صياغتك ونظمك وتصويرك. فمحال أن تتفكر في شيء وأنت لا تصنع فيه شيئا، وإنما تصنع في غيره. لو جاز ذلك لجاز أن يفكر البناء في الغزل ليجعل فكره فيه وصلة إلى أن يصنع من الآجر وهو من الإحالة المفرطة. فإن قيل النظم موجود في الألفاظ على كل حال، ولا سبيل إلى أن يعقل الترتيب الذي تزعمه في المعاني ما لم تنظم الألفاظ ولم ترتبها على الوجه الخاص. قيل إن هذا هو الذي يعيد هذه الشبهة جزعة أبدا، والذي يحلها أن تنظر أتتصور أن تكون معتبرا مفكرا في حال اللفظ مع اللفظ حتى تضعه بجنبه أو قبله، وأن تقول هذه اللفظة إنما صلحت هاهنا لكونها على صفة كذا، أم لا يعقل إلا أن تقول صلحت هاهنا لأن معناها كذا ولدلالتها على كذا، ولأن معنى الكلام والغرض فيه يوجب كذا، ولأن معنى ما قبلها يقتضي معناه. طبعا يعني الفكر أولا في المعنى وعلاقة المعاني بعضها ببعض بحيث يعني يتقدم معنى على معنى، وبعد ذلك الألفاظ تترتب حسب ترتب المعاني. يعني الفكر يرتب المعاني الأول، ثم بعد ذلك إذا نطق تأتي الألفاظ على حسب المعاني. نعم. فإن تصورت الأول عفوا بس محاولة للفهم. الآن عبد القاهر يضع يعني طرفين ويقول الطرف الأول هو دلالة اللفظ المفردي بين قوسين الدلالة المعجمية، والطرف الآخر تعلق أو تشابك بالمعاني النحوية ممكن تنشأ بين الأفراد، وبعدين المزية إلى اليسار لا إلى اليمين، يعني فكرة التعلق لا إلى اللفظ المفردي والدلالة المعجمية. أنا بحاول أفهم الآن يعني ربما يكون في يعني تقييد دين ابن تيمية لما يجي بعد سنتين وشوية سنة وبعدين إيه يهدر اصلا فكره ان في حاجه اسمها معنى معجم، وانت ليه تقول لي ان البحر هو الماء الكثير ده البحر ده الاتساع، وبعدين هل هو بالطريقه دي يعني بينقض البناء اللي بيقيمه عبد القاهر اللي بيتباع فيه البلاغيين فعلا يعني ولا هو في اتفاق بينه وبين عبد القاهر اللي بعد شويه يقول لا ما القرينه السياقيه هتدينا المعنى، وهو برضه بيرتبط. انا بحاول افهم النقد البلاغي. خلينا نفهم عبد القاهر لان انا بالضبط مانيش في ايه يعني ابن تيمية هات لي نصوصه اللي انت تستنبط منها الآن، إنما خلينا يعني فكر عبد القاهر الآن واضح. هو بس الذي أريد أن أضيفه أن عبد القاهر هنا لا يؤصل للبلاغة أو للأداء الأدبي، لا يؤصل للشعر، لا يؤصل أساسا للكلام. الكلام الذي نتحدث به الآن تخاطبنا به الآن يا حاج، والذي أرد عليك به الآن نظم في مفهوم عبد القاهر اللي هو إيه؟ توخي معاني النحو. يعني أنا آتي بكلمة مفردة وأوجد بينها علاقات نحوية. الآن كلامي الآن كلمات مفردة كل كلمة منها تتعلق بما بعدها بعلاقة نحوية، فعل وفاعل وكذا وشرط وأداة شرط وكذا. هذا هو المستوى الأول اللي أسميه ودي بحدث عليها بعدين المستوى النمطي، الكلام العادي. فهذا نظم في مفهوم عبد القاهر، وخطأ جدا ان احنا نتصور ان كلمة نظم عند عبد القاهر تعني المستوى البلاغي فقط. لا، تعني المستويين، المستوى الأداء العادي أو الأداء النمطي الذي يحقق مستوى الفهم والإفهام. أنا الآن كلامي الآن لكم نظم في توخي معاني النحو بين كلمات منظومة، يعني بين كل كلمة والأخرى علاقة نحوية. نعم،
وأنتم تفهمون ما أقول. هذا نظم. لكن بعد كده هيتكلم عن مستوى النظم الفني بقى اللي هو البلاغة. إمتى تيجي اللي هيحدث فيها التخيل اللي أنا أشرت إليه واللي عبد القاهر سيحلح عليه كلام. فخطأ جدا إن إحنا وإحنا بنقرأ دلائل الإعجاز نتصور إن الراجل كل كلامه متعلق بالبلاغة أو الأداء الفني أو الأدب. لا، هو يتحدث عن الكلام المفيد أو المفهم أولا، ده مستوى نظر، وبعدين الكلام البليغ ثانيا اللي فيه التخيل اللي فيه عنصر. فخلينا حاكم مع فكرة عبد القاهر وفكرة نظرية النصر، حتى إذا ما جئت لنا بقى بنص لابن تيمية نقدر نقارن أو نوازن على بين. مين بيقرأ؟ مين بيقرأ؟ أنت شرفت؟ أيوة. مين؟ فإن تصورت الأول فقل ما شئت. الأول اللي هو أنت بتنظم الألفاظ فقط بما هي بنى صوتية متجاورة. نعم. فإن تصورت الأول فقل ما شئت واعلم أن كل ما ذكرناه باطل، وإن لم تتصور إلا الثانية فلا تخدعن نفسك بالأضاليل، ودع النظر إلى ظواهر الأمور، واعلم أن ما ترى أنه لا بد منه من ترتب الألفاظ وتواليها على النظم الخاص، ليس هو الذي طلبته بالفكر، ولكنه شيء يقع بسبب أول ضرورة. يعني أنت بترتب المعارف نفسك أولا ثم تنطق، ترتب الألفاظ حسب ترتب معانيها في نفسك. نعم. من حيث إن الألفاظ إذ كانت أوعية للمعاني فإنها لا محالة تتبع المعاني في مواقعها، فإذا وجب لمعنى أن يكون أولا في النفس وجب لللفظ الدال عليه أن يكون مثله أولا في النطق. فأما أن تتصور في الألفاظ أن تكون المقصودة قبل المعاني بالنظم والترتيب، وأن يكون الفكر في النظم الذي يتواصفه البلغاء فكرا في نظم الألفاظ، أو أن تحتاج بعد ترتيب المعاني إلى فكر تستأنفه لأن تجيء بالألفاظ على نسقها، فباطل من الظن ووهم يتخيل إلى من لا يوفي النظر حقا وكيف تكون مفكرا في نظم الألفاظ وأنت لا تعقل لها أوصافا وأحوالا إذا عرفت أن حقها أن تنظم على وجه كذا. حد يكمل غيرك؟ شكرا جزيلا. تفضل. ومما يلبس على الناظر في هذا الموضع ويغلطه أنه يستبعد أن يقال هذا كلام قد نظمت معانيه، فالعرف كأنه لم يجر بذلك، إلا أنهم وإن كانوا لم يستعملوا النظم في المعاني قد استعملوا فيها ما هو بمعناه ونظير له، وذلك قولهم إنه يرتب المعاني في نفسه وينزلها ويبني بعضها على بعض، كما يقولون يرتب الفروع على الأصول ويتبع المعنى ويلحق النظير بالنظير. وإذا كنت تعلم أنهم قد استعاروا النسج والوشي والنقش والصياغة لنفس ما استعاروا له النظم، وكان لا يشك في أن ذلك كله تشبيه وتمثيل يرجع إلى أمور وأوصاف تتعلق بالمعاني دون الألفاظ، فمن حقك أن تعلم أن سبيل النظم ذلك السبيل. واعلم أن من سبيلك أن تعتمد هذا الفصل حدا، وتجعل النكت التي ذكرتها فيه على ذكر منك أبدا، فإنها عمد وأصول في هذا الباب. إذا أنت مكنتها في نفسك وجدت الشبه تنزاح عنك والشكوك تنتفي عن قلبك، ولا سيما ما ذكرت من أنه لا يتصور أن تعرف لللفظ موضعا من غير أن تعرف معناه، ولا أن تتوخى في الألفاظ من حيث هي ألفاظ ترتيبا ونظما، وأنك تتوخى الترتيب في المعاني وتعمل الفكرة هناك وتعمل صح؟ نعم. فإذا تم لك ذلك أتبعتها الألفاظ وقفوت بها آثارها، وأنك إذا فرغت من ترتيب المعاني في نفسك لم تحتاج فكرة هيكررها كتير جدا. يعني الإنسان
يشغل نفسه أولا بترتيب المعاني، وبعد ذلك تأتي الألفاظ يبقى مش هيحتاج لتفكير تاني، لأن في الوقت الذي يرتب فيه المعاني في نفسه تنسال الألفاظ على لسانه على نفس حزم الترتيب أو نفس الأسف. وأنك إذا فرغت من ترتيب المعاني في نفسك لم تحتج إلى أن تستأنف فكرا في ترتيب الألفاظ، بل تجدها تترتب لك بحكم أنها خدم للمعاني وتابعة لها ولاحقة بها، وأن العلم بمواقع المعاني في النفس علم بمواقع الألفاظ الدالة عليها في النطق. حد يكمل برضه؟ حد يكمل يا شباب؟ أي حد ما يكمل واحد؟ خلاص هنا بشيش. فصل: واعلم أنك إذا رجعت إلى نفسك علمت علما لا يعترضه الشك، ألا نظم في الكلم ولا ترتيبا، حتى يعلق بعضها ببعض ويبنى بعضها على بعض وتجعل هذه بسبب من تلك، هذا ما لا يجهله عاقل ولا يخفى على أحد من الناس. مصطلح التعليق يعني على طول نتفق على أنه التعليق النحوي، يعني أن أجعل بين معنى الكلمة ومعنى الكلمة التي تكون علاقة نحوية، فعل بفاعل، مضاف ومضاف إليه، أداة شرط بفعل شرط، قسم ومقسم عليه إلى آخره. نعم. وإذا بنسميه ترتب يا أستاذ، بنسميه ترتب. ترتب بنسميه ترتب. ترتيب. ترتب شيء يترتب عليه كذا، يعني إذا ذكرت ده مصطلح يعني الأستاذ الدكتور مثلا. مصطلح التعليق ترتب بتساوي الترتب، يعني مثلا جملة فعل الشرط يترتب عليه جواب الشرط، مش عارف القسم يترتب عليه جواب هو القسم. يترتب عليه زي يتعلق بيه يعني. أيوة أنا أقصد برضه يعني مسألة الترتب يعني. طيب خلاص سميها ترتب، لكن عند القائل اسمها تعليقا. نعم. أيوة يا مصطفى اتفضل. يعني لا ضير في الاصطلاح يعني. أيوة نعم، لا مشاحة في الاصطلاح. نعم. وإذا كان كذلك فبنا أن ننظر إلى التعليق فيها والبناء، وجعل الواحدة منها بسبب من صاحبتها ما معناه وما محصوله. وإذا نظرنا في ذلك علمنا ألا محصول لها غير أن تعمد إلى اسم فتجعله فاعلا لفعل أو مفعولا، أو تعمد إلى اسمين فتجعل أحدهما خبرا عن الآخر، أو تتبع الاسم اسما على أن يكون الثاني صفة للأول، أو تأكيدا له أو بدلا منه، أو تجيء باسم بعد تمام كلامك على أن يكون صفة أو حالا أو تمييزا، أو تتوخى في كلام هو لإثبات معنى أن يصير نفيا أو استفهاما أو تمنيا فتدخل عليه الحروف الموضوعة لذلك، أو تريد في فعلين أن تجعل أحدهما شرطا في الآخر فتجيء بهما بعد الحرف الموضوع لهذا المعنى، أو بعد اسم من الأسماء التي ضمنت معنى ذلك الحرف، وعلى هذا القياس. وإذا كان لا يكون في الكلم نظم ولا ترتيب إلا بأن يصنع بها هذا الصنيع ونحوه، وكان ذلك كله مما لا يرجع منه إلى اللفظ شيء ومما لا يتصور أن يكون فيه ومن صفته، بان بذلك أن الأمر على ما قلناه من أن اللفظ تبع للمعنى في النظم، وأن الكلمة تترتب في النطق بسبب ترتب معانيها. يمكن عاشر مرة يشير للفكرة دي. نعم. هي دي سمة عبد الله. نعم. وأن الكلمة تترتب في النطق بسبب ترتب معانيها في النفس، وأنها لو خلت من معانيها حتى تتجرد أصواتا وأصداء حروف لما وقع في ضمير ولا هجس في خاطر أن يجب فيها ترتيب ونظم، وأن يجعل لها أمكنة ومنازل، وأن يجب النطق بهذه قبل النطق بتلك، والله الموفق للصواب. حد يكمل شباب؟ اتفضل يا شيخ يحيى، اتفضل. فصل: وهذه شبهة أخرى ضعيفة عسى أن يتعلق بها متعلق ممن يقدم على القول من غيره على القول من غيره روية، وهي أن يدعي أن لا معنى للفصاحة سوى التلاؤم اللفظي وتأديل مزاج الحروف حتى لا يتلاقى في النطق حروف تثقل على اللسان
كالذي أنشده الجاهز في قول الشاعر: وقبر حرب بمكان قخر وليس قرب قبر حرب قبر. وقول ابن يزيد: لا أزيل الآمال بعدك إني بعدها بالآمال جد بخيل. كم لها موقعا بباب صديق رجأت من نداه بالتعطيل. لم يضرها والحمد لله شيء وأنشأت نحو وانثنت نحو عزف نفس وانثلت نحو عزف نفس الجهول. قال الجاهد: فتفكر النصف الأخير من هذا البيت فإنك ستجد بعض ألفاظه يتبرأ من بعض، ويزعم أن الكلام في ذلك على طبقات، فمنه المتناهي في الستر المفرط فيه كالذي مضى، ومنه ما هو أخف منه كقول أبي تمام: كريم متى أمدحه والورى جميعا ومهما لمته وحدي. أي لا أمدحه بشيء إلا صدقني الناس فيه. ومنه ما يكون فيه بعض الكلفة على اللسان إلا أنه لا يبلغ أن يعاب به صاحبه ويشهر أمره في ذلك ويحفظ عليه. ويزعم أن الكلام إذا سلم من ذلك وصفا وصف من شومه كان الفصيح المتشاذ به والمشار إليه. وأن الصفاء أيضا يقوم على مراتب يعلو بعضها بعضا، وأن له غاية إذا انتهى إليها كان الإعجاز. شكرا يا شيخ يحيى. هو طبعا هنا يعني حتى هو سماها شبهة ضعيفة، شبهة أخرى ضعيفة، يعني إننا لو ركزنا على الجانب الصوتي فقط وقصرنا الاستحسان على سلاسة حروف الكلمة أو سهولة جريانها على اللسان وخفتها على الآذان عند التلقي، هو طبعا هناك غير عبد القاهر من يعني ميز الفصاحة عن البلاغة وصرح بأن الفصاحة لللفظ والبلاغة للمعنى. هو ليس من هؤلاء، لكن بقول حتى لو فرضنا يبقى هذه أمور يبقى علينا بقى لو عملنا كده نفصل الفصاحة عن البلاغة، يبقى هو يسلم بأن دي أمور لكن ليست هي البلاغة. ده اللي هيرد عليه بعدين، بس حد يقرأ لنا من اتفضل أخي كده. والذي يبطل هذه الشبهة إن ذهب إليها ذاهب أن إن قصرنا صفة الفصاحة على كون اللفظ كذلك وجعلناه المراد بها لزمنا أن نخرج الفصاحة لازمنا أن نخرج الفصاحة من حيز البلاغة ومن أن تكون نظيرة لها. يعني هو ليس من هؤلاء، عبد القاهر ليس ممن يفرق بين الفصاحة والبلاغة. الذين فرقوا قالوا أن الفصاحة للألفاظ والبلاغة للمعنى. هو ليس من هؤلاء، لكن هو يجاريهم. لو أن قائلا قال ذلك يبقى نخرج الفصاحة من حيز البلاغة ونميز، بس يبقى في الحالة دي في أحد احتمالين، واحد من احتمالين سيشير إليه. إنه هو على دراية بالفرق أو بما يشير إليه غيره من الفرق بين الفصاحة والبلاغة. طبعا لأنها كانت ولكنه لا يعترف لا يساير هذا الاتجاه. تفضل. وإذا فعلنا ذلك لم نخلو من أحد أمرين، إما أن نجعله العمدة في المفاضلة بين العبارتين ولا نعرج على غيره، وإما أن نجعله أحد ما نفاضل به وجها من الوجوه التي تقتضي تقديم كلام على كلام. فإن أخذنا بالأول لزمنا أن نكسر الفضيلة عليه حتى لا يكون الإعجاز إلا به وفيه.
وفي ذلك ما لا يخفى من الشناعة لأنه يؤدي إلى ألا يكون للمعاني التي ذكروها في حدود البلاغة من وضوح الدلالة وصواب الإشارة وتصحيح الأقسام وحسن الترتيب والنظام والإبداع في طريقة التشبيه والتمثيل والإجمال ثم التفصيل ووضع الفصل والوصل موضعهما وتوفية الحذف والتأكيد والتقديم والتأخير شروطهما مدخل فيما له كان القرآن معجزا حتى يدعى أنه لم يكن معجزا من حيث هو بليغ ولا من حيث هو قول فصل وكلام شريف النظم بديع التأليف وذلك أنه لا تعلق لشيء من هذه المعاني بتلاؤم الحروف. وإن أخذنا بالثاني وهو أن يكون تلاؤم الحروف وجها من الوجوه الفضيلة وداخلا في عداد ما يفاضل به كلام وكلام على ما يفاضل به بين كلام وكلام على الجملة لم يكن لهذا الخلاف ضرر علينا لأنه ليس بأكثر من أن نعمد إلى الفصاحة فنخرجها من حيز البلاغة والبيان وأن تكون نظيرة لهما وفي عداد ما هو شبههما من البراعة والجزالة وأشباه ذلك مما ينبئ عن شرف النظم وعن المزايا التي شرحت لك أمرها وأعلمتك جنسها وأن نجعلها اسما مشتركا يقع تارة لما تقع له تلك وأخرى لما يرجع إلى سلامة اللفظ مما يثقل على اللسان وليس واحد من الأمرين بقادح فيما نحن بصدده. هو الحقيقة هذا ما تبناه الطائر أن البلاغة في المعنى أساسا لكن ذلك لا ينفي أن لسلامة اللفظ أو لتلاؤم الحروف أو لجمال البنى الصوتية أثرا في البلاغة. نعم هي وجه من الوجوه لكن ليست هي الوجه الأصيل وهذا يبرر لنا أن عبد القاهر لم يشر إلى الجناس والطباق وهذه الأمور في كتاب دلائل الإعجاز هذا إنما أشار إليه إلى هذه الظواهر في مقدمة أسرار البلاغة. ودائما أسرار البلاغة الذي يقرأ دلائل الإعجاز ثم يقرأ أسرار البلاغة يحس بفارق كبير جدا بين الكتابين. التركيز هناك على الشعر حتى في التمثيل وفي الشواهد كلها شواهد شعرية لكن هنا التركيز أكثر سيكون على القرآن لأنه معني هنا بدلائل الإعجاز أو بقضية الإعجاز. ولذلك هنا في بداية الصفحة بقول فإن أخذنا بالأول إن احنا نجعل تلاؤم البنية الصوتية هي مرد الإعجاز بقول لك يعني لازمنا أن نقصر الفضيلة عليه حتى لا يكون الإعجاز إلا به وفيه يعني يبقى الإعجاز متعلق بالبنية الصوتية فقط وليس له علاقة بالمعنى وهذا الكلام. فهو يرى أن المدخل أو مكمن الإعجاز في المعنى الأول أما اللفظ والبنية الصوتية فلا مانع من أن يكون لها دخل في البلاغة لكن ليست هي الجانب الأصيل أو الأساسي. حد يكمل يا شباب؟ اتفضل. وإن تعسف متعسف في تلاؤم الحروف فبلغ به أن يكون الأصل في الإعجاز وأخرج سائر ما ذكروه في أقسام البلاغة من أن يكون له مدخل أو تأثير فيما له كان القرآن معجزا كان الوجه أن يقال له إنه يلزم على قياس قولك أن تجوز أن يكون هناك نظم للألفاظ وترتيب لا على نسق المعاني ولا على وجه يقصد به الفائدة ثم يكون مع ذلك يعني دي حاجة يعني أقولها على عجل كده. هذه النظرة كان لها دخل في نظرة بلاغتنا العربية لعلم البديع. دايما بلاغتنا العربية لما تيجي طبعا عارفين الثلاث علوم علم المعاني وعلم البيان وعلم البديع هي في البلاغة العربية من حيث الأهمية بهذا الترتيب. يعني علم المعاني في الصدارة يليه علم البيان
وفي الذيل علم البديع. وتعريفهم للبديع اللي احنا بننتقدهم فيه كثيرا ان علم يعرف به وجوه التحسين الكلام زينة حلية خارجية. طبعا قضية الإعجاز كان لها دخل في هذه النظرة. علم المعاني يحتل الصدارة لأنه هو حقيقة النظم عند عبد القادر، يليه علم البيان لأنه سوف يشير حتى في دلائل الإعجاز على الاستعارة لا تكون إلا في نظم. يعني هي لا تستقل بالإعجاز، الاستعارة لا تستقل بالإعجاز، وإنما تحقق الإعجاز في نظمها فبالنظم، ولذلك جعلوا البيان تاليا لعلم المعاني. أما البديع فكما قلت الآن هو لم يشر إلى ظواهر البديع هنا أبدا، وإنما أشار إليها في مقدمة أسرار البلاغة وكأنها، وأشار بقى إشارة لها دلالة، قال إنها من حلى الشعر، من حلى الشعر، يعني ليست من حلى القرآن. نعم. أستاذنا هذه النظرة صحيحة أم أنها؟ لا، ده أنا بقول نحن ننتقدهم لأن طب ما القرآن فيه صور بديع، نحن ننتقدهم في هذه النظرة. لكن هي فيها صور بديع، لكن هي تختلف في القرآن منزلة أعلى من المعاني والبيان في القرآن يعني؟ لا، هي ظواهر بلاغية تتضافر في تحقيق الإعجاز، ظواهر بلاغية يعني ليس لأحدها مزية على لا، نعم، ده النظرة المنصفة، لكن بلاغتنا لم تفعل ذلك، ركزت على النظر. نعم. اتفضل أخي. فإن قال قائل إني لا أجعل تلاؤم الحروف معجزا حتى يكون اللفظ مع ذلك دالا، وذاك أنه إنما تصعب مراعاة التعادل بين الحروف إذا احتيج مع ذلك إلى مراعاة المعاني، كما أنه إنما تصعب مراعاة السجع والوزن، ويصعب كذلك التجنيس والتصريع إذا روعي معه المعنى. قيل له فأنت الآن إن عقلت ما تقول قد خرجت من مسألتك وتركت أن يستحق اللفظ المزية من حيث هو لفظ، وجئت تطلب لصعوبة النظم فيما بين المعاني طريقة، وتضع له علة غير ما يعرفه الناس، وتدعي أن ترتيب المعاني سهل، وأن تفاضل الناس في ذلك إلى حد، وأن الفضيلة تزداد وتقوى إذا توفي في حروف الألفاظ التعادل والتلاؤم، وهذا منك وذلك أن لا نعلم لتعادل الحروف معنى سوى أن تسلم من نحو ما تجدوه في بيت أبي تمام كريم متى أمدحه والورى، وبيت ابن يسير وانثنت نحو عزف نفس ذهول. وليس اللفظ السليم من ذلك بمعوز ولا بعزيز الوجود، ولا بالشيء لا يستطيعه الشاعر المفلق والخطيب، ولا بالشيء لا يستطيعه إلا الشاعر المفلق والخطيب البليغ، فيستقيم قياسه على السجع والتجنيس ونحو ذلك، مما إذا رامه المتكلم صعب عليه تصحيح المعاني وتأدية الأغراض. فقولنا أطال الله بقاءك وأدام عزك وأتم نعمته عليك وزاد في إحسانه عندك لفظ سليم مما يكد اللسان، وليس في حروفه استكراه، وهكذا حال كلام الناس في كتبهم ومحاوراتهم، لا تكاد تجد فيه هذا الاستكراه، لأنه إنما هو شيء يعرض للشاعر إذا تكلف وتعمل، فأما المرسل نفسه على سجيتها فلا يعرض له ذلك. هذا والمتعلل بمثل في رؤية حضرتك منصفة لعلم البلاغة، ألا ترى أنه علم البيان مثلا أو تحديدا التخيل فيه شرط صحة لكون البديع يفيد جمالا في النص؟ لا، أنا ما فهمتش ماذا تعني. يعني هو بناء على هذه الفكرة أولا يقول الآن لو احنا جبنا كلام مليء بالبديع ومليء بالتكنيس والتسجيع وكذا وكذا، هو المعاني فيه معاني نحوية أو معاني اللي هي عليها مدار كما نقول فاسدة ومضطربة أو ليست في البهاء يعني البديع اللي هو أتى به يعني تقريبا لا فائدة له، أو يعني فلذلك هذا متكلف. نعم، هذا متكلف. تمام. ألا يكون بقى في نظر حضرتك المنصفة للتقسيم الثلاثية إنه التخييل الموجود في علم البيان شرط صحة لكون البديع بأنواعه جميلا أو مفيدا؟ لا، طب ولماذا البيان؟ يعني لماذا خصصت البيان؟ لأنه من غيره لا يكون أبدا. هو التعبير الأدبي بظواهره كلها، يعني الظواهر كلها تتفاعل في نطاق التعبير لكي تجسد تجربة المتحدث أو
تؤدي الغرض الخاص من الآية أو كذا. فهو يعني التقسيم حتى غير مبرر. يعني لما نيجي نعمل فواصل كده بين ظواهر المعاني تقديم وتأخير وحذف وذكر وتعريف وتنكير، وظواهر البيان كناية واستعارة وتمثيل، وظواهر البديع، هذه قسمة يعني لا مبرر لها أصلا، لأن هذه الظواهر كلها تتآزر في نطاق تجربة معينة، أو في نطاق كنا بنتكلم عن الشعر، أو في نطاق النص القرآني، فتؤدي الغرض المراد على أعلى درجة من البلاغة ومن في إطار التعليم يا أستاذ. في إطار التعليم ماشي، يعني لما أجي أفصل الظواهر نعم في إطار. وأنا لو أتكلم عن الأدوات وأتكلم عن نظم الجملة، نسق الجملة، تقديم وتأخير وكذا، ممكن للتعليم. لكن في النص الأدبي لا تنفصل، هي تتضافر ولا يعمل كل منها مستقل من الآخر. من يقرأ؟ من معنا؟ من اللي يقرأ؟ اتفضل. هذا والمتعلل لقينا حاجة بسيطة اهو، فلازم عشان نبقى نقف عند ايه؟ هذا والمتعلل بمثل ما ذكرت من أنه إنما يكون تلاؤم الحروف معجزا بعد أن يكون اللفظ دالا، لأن مراعاة التعادل إنما تصعب إذا احتيج مع ذلك إلى مراعاة المعاني. إذا تأملت يذهب إلى شيء ظريف، وهو أن يصعب مرام اللفظ بسبب المعنى، وذلك محال، لأن الذي يعرفه العقلاء عكس ذلك، وهو أن يصعب مرام المعنى بسبب اللفظ. وصعوبة ما صعب من السجع هي صعوبة عرضت في المعاني من أجل الألفاظ، وذاك أنه صعب عليك أن توفق بين معاني تلك الألفاظ المستجعة وبين معاني الفصول التي جعلت أردافا لها. يعني بيبقى عيب السجع ده إنه فكر في اللفظ قبل ما يفكر في المعنى، عكس القضية. فلم تستطع ذلك إلا بعد أن عدلت عن أسلوب إلى أسلوب، أو دخلت في ضرب من المجاز، أو أخذت في نوع من الاتساع، وبعد أن تلطفت على الجملة ضربا من التلطف. وكيف يتصور أن يصعب مرام اللفظ بسبب المعنى، وأنت إن أردت الحق لا تطلب اللفظ بحال، وإنما تطلب المعنى. وإذا ظفرت بالمعنى فاللفظ معك وإزاء ناظرك. وإنما كان يتصور أن يصعب مرام اللفظ من أجل المعنى، أن لو كنت إذ طلبت المعنى فحصلته احتجت إلى أن تطلب اللفظ على حدة، وذلك محال. هذا وإذا توهم متوهم أننا نحتاج إلى أن نطلب اللفظ، وأن من شأن الطلب أن يكون هناك، فإن الذي يتوهم أنه يحتاج إلى طلبه هو ترتيب الألفاظ في النطق لا محالة. وإذا كان كذلك فينبغي لنا أن نرجع إلى نفوسنا فننظر، هل يتصور أن نرتب معاني أسماء وأفعال وحروف في النفس ثم يخفى علينا مواقعها في النطق حتى نحتاج في ذلك إلى فكر وروية، وذلك مما لا يشك فيه عاقل إذا هو رجع إلى نفسه. وإذا بطل أن يكون ترتيب اللفظ مطلوبا بحال، ولم يكن المطلوب أبدا إلا ترتيب المعاني، وكان معول هذا المخالف على ذلك، فقد اضمحل كلامه، وبان أن ليس لمن حام في حديث المزية والإعجاز حول اللفظ ورام أن يجعله السبب في هذه الفضيلة إلا التسكع في الحيرة والخروج عن فاسد القول إلى مثله، والله الموفق بالصواب. فإن قيل هل نكمل لغاية آخر 65 ولا نتوقف هنا كما تشاءنا؟ طبعا نكمل. طب حد بقى يريح أخينا بقى، اتفضل اقرا الباقي بقى عشان انت جاي متأخر. اقرا يعني كما ترون الفكرة مكررة. هو القضية كلها أن البلاغة تتعلق أساسا بالمعاني، وأن الأديب أو المتكلم يشغل ذهنه بالمعاني أولا، والألفاظ تأتي على حد المعاني. هي دي الفكرة التي يعيد ويزيد فيها. نعم. فإن قيل إذا كان اللفظ بمعزل عن المزية التي تنازعنا فيها وكانت مقصورة على المعنى، فكيف كانت الفصاحة من صفات اللفظ البتة؟ وكيف امتنع أن يوصف بها المعنى فيقال معنى فصيح وكلام فصيح المعنى؟ قيل إنما اختصت الفصاحة باللفظ وكانت من صفته من حيث كانت عبارة عن كون اللفظ عن وصف إذا كان عليه دل على المزية التي نحن في حديثها، وإذا كانت لكون اللفظ دالا
استحال أن يوصف بها المعنى كما يستحيل أن يوصف المعنى بأنه دال مثلا فاعرفه. فإن قيل ماذا دعا القدماء إلى أن قسموا الفضيلة بين المعنى واللفظ فقالوا معنى لطيف ولفظ شريف، وفخموا شأن اللفظ وعظموه حتى تبعهم في ذلك من بعدهم، وحتى قال أهل النظر إن المعاني لا تتزايد وإنما تتزايد الألفاظ، فأطلقوا كما ترى كلاما يوهم كل من يسمعه أن المزية في حق اللفظ. هذه العبارة المعاني لا تتزايد وإنما تتزايد الألفاظ سوف يعود إليها عبد القادر بعد ذلك في قضية الحديث عن صور البيان، وسنرجع الحديث عنها إلى المرة اللاحقة. نعم. قيل له لما كانت المعاني إنما تتبين بالألفاظ وكان لا سبيل للمرتب لها والجامع شملها إلى أن يعلمك ما صنع في ترتيبها بفكره إلا بترتيب الألفاظ في النطق. تجوزوا فكنوا عن ترتيب المعاني بترتيب الألفاظ ثم بالألفاظ بحذف الترتيب، ثم أتبعوا ذلك من الوصف والنعت ما أبان الغرض وكشف عن الغرض، كقولهم لفظ متمكن. معنى متمكن بقى يبقى لا يقصد بوصف البنية الصوتية لللفظ، وإنما الدلالة، قوة الدلالة على المعنى. يريدون أنه بموافقة معناه لمعنى ما يليه كالشيء الحاصل في مكان صالح يطمئن فيه، ولفظ قلق ناب. يريدون أنه من أجل أن معناه غير موافق لما يليه كالحاصل في مكان لا يصلح له، فهو لا يستطيع الطمأنينة فيه إلى سائر ما يجيء في صفة اللفظ مما يعلم أنه مستعار له من معناه وأنهم نحلوه إياه فبسبب مضمونه ومؤداه. هذا ومن تعلق بهذا وشبهه واعترضه الشك فيه بعد الذي مضى من الحجج فهو رجل قد أنس بالتقليد، فهو يدعو الشبهة إلى نفسه منها هنا وثم. ومن كان هذا سبيله فليس له داء سوى السكوت عنه وتركه ما يختار لنفسه من سوء النظر وقلة التدبر. قد فرغنا الآن من الكلام على جنس المزية وأنها من حيز المعاني دون الألفاظ، وأنها ليست لك حيث تسمع بأذنك بل حيث تنظر بقلبك وتستعين بفكرك وتعمل رويتك وتراجع عقلك وتستنجد في الجملة فهمك. وبلغ القول في ذلك أقصاه وانتهى إلى مداه. وينبغي أن نأخذ الآن في تفصيل أمر المزية وبيان الجهات التي منها تعرضه، وإنه لمرام صعب ومطلب عسير، ولولا أنه على ذلك لما وجدت الناس بين منكر له من أصله ومتحيل له على غير وجه ومعتقد أنه باب لا تقوى عليه العبارة ولا يملك فيه إلا الإشارة، وأن طريق التعليم إليه مسدود وباب التفهيم دونه مغلق، وأن معانيك فيه معاني تأبى أن تبرز من الضمير، وأن تدين للتبيين والتصوير، وأن ترى سافرة لا نقاب عليها وبادية لا حجاب دونها، وأن ليس للواصف لها إلا أن يلوح ويشير أو يضرب مثلا ينبئ عن حسن قد عرفه على الجملة وفضيلة قد أحسها من غير أن يتبع ذلك بيانا ويقيم عليه برهانا ويذكر له علة ويورد فيه حجة. وأنا أنزل لك القول في ذلك وأدرجه شيئا فشيئا واستعين الله تعالى عليه وأسأله التوفيق. خلاص يبقى احنا واقفين إن شاء الله
عن بدءا من اللفظ يطلق والمراد به غير ظاهر، إلى قضية المجاز يعني إن شاء الله في اللقاء. شكرا.